السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي الكرام متتبعي قناة تعلم الكهرباء من الصفر. في هذه الحلقة إن شاء الله سوف أقدم لكم كيفية توصيل لا كوموند دو دوبل سونس دا موتور دو دوبل سونس. كما ترون في هذه الصورة هذا الشيما دو كوموند دو سونس. دونك نبداو عندنا الديجونكتور يرمز بكيو، ومن بعد عندنا لارولي تيرميك، الاس او الاس 2 والاس 3 سي دي بوطون بوسوار، دونك دي دو كوموند. دروك نبداو بالشرح كيف يمشي هاد الدو سونس تاعنا. دونك نبداو نخرجو من الديجونكتور تاعنا، ندخلو في 95 و 96، وممكن نخرجو في 96 ندخلو في 1 تاع البوطون بوسوار اري، وانسويت البوطون بوسوار اري نخرجو في الدو، ومن بعد نروحو نكريو ان بوين كومان، ومن بعد في هذا البوين كومان نخرجو نروحو للاس 2 اللي هو البوطون بوسوار مارش 1. دونك نخرجو نروحو للكا ام 2، دونك كونتاكت اوكسيليير فيرمي روطون، نخرجو نروحو لكا ام 2 اللي هي لا بوبين الاول، ستادير لو برومي كونتاكتور اللي يديرنا لاخر، ومن بعد نعاود نروحو لاخر لا سورتي تاع البوطون بوسوار اري، ندخلو في ال 43 و 44 تاع الكا ام 2، ستادير لو كونتاكت اوكسيليير دو لا بوبين 1 كيف دونك هو سي لو مانتيان دو لا بوبين 1. Voilà, كما تراون. Donc c'est la même chose pour la deuxième fonction. Voilà. Donc كما تراون عندنا هذا الكونتاكت في الجهة اليسرى دو كا ام 2، donc le premier sens، وعندنا le deuxième pléton 31 و 32 تاع كا ام 1 اللي هما لي فيروياج، ستادير كي يكون لو بروميي موفمون ميم سي نضغطو في الدوزيام موفمون ما يقدرش يتحرك، ما يقدرش يمشي باسكو فيريوني. فوالا، هيا ونبداو في طريقة التوصيل ان شاء الله. دروك نبداو في السيركوي دو بويسونس تاعنا. كيما راكم تشوفو دو كونتاكتور عندنا الكا ام 1 والكا ام 2 كيما راكم تشوفو هنايا، وعندنا لافاز 1 راح لافاز 3 راح لافاز 1 تاع الدوزيام كونتاكتور كيما راكم تشوفو. دونك كي يشعل ال1 تروح لافاز 1، لافاز 3 كي يشعل 2 تروح لافاز 1، وعندنا لافاز 1 راح لافاز 3 تاع الكان 2 كيما راكم تشوفو. دروك كيما درنا الفوق ونديرو لتحت، ومن بعد يروحو ديريكتومون الموتور كيما راكم تشوفو. عندنا لو روج راح لو روج، و دونك الان راح بليطون راح ل 3 والدو راح ل 2 والان راح ل 3 كيما راكم تشوفو. دونك سي انفيرسي، وعندنا النتر تاع لابوبين كيما راكم تشوفو هنايا، درنا بوين كومان في زوج. فوالا، وهذا يروح للديجونكتور تاعنا باش نراكورديو لي بوبين تاعنا يروحو للديجونكتور. فوالا كيما راكم تشوفو. فوالا باش نجيبو للنتر. فوالا، هاو الديجونكتور تاعنا نديروه كيما راكم تشوفو. نبرونشيوه في النت. فوالا، دونك A2 تاع الكونتاكتور 1 و A2 تاع الكونتاكتور 2 الاول 2 درناهم في زوج وراح من النتر باش هكذا. فوالا كيما موضح في هذا الشيما السيركوي تاعنا، الشيما د كوموند. فوالا، دروك نبداو في الشيما د كوموند تاعنا كيما راكم تشوفو. جبنا لافاز، دروك نروحو ل 95 تاع الرولي تيرميك. دونك لو كونتاكت 95 تاع الرولي تيرميك 95 96، ندخلو في 95 نجيو في لافاز ونخرجو ونروحو لاخر، نروحو دونك البطواري كيما راكم تشوفو. دروك
فوالا كيما موضح في هذا الشيما. دونك جينا من الصوت ديجونكتور ورحنا ل 95. دروك نخرجو من 95 راني وجدت البوطون داري تاعي، وجدت البوان كومان، درت الدومينو وشنتيتها كامل باش ندير البوا واحد باسكو عندي كي تصورتي. دونك درت الدومينو سي بور سا كيما راكم تشوفوا. فوالا سي ان بوطو هاري لا رونتري تاعها يخرج من 96 كما راكم تشوفوا عندنا الان، والبلو تاعو خرجت راحت للدومينو هذه. الدومينو هذا شنتيتو كامل باش يوليو دي بوان دو كونيكسيون كما راكم تشوفوا. دونك دروك نبرونشي في 96 تاعي، ومن بعد لي بورني اللي بقاو كما راكم تشوفوا. فوالا نموض في هذه الصورة. فوالا نطولو شوية في هذا الفيديو باش تفهمو مليح برك، اسمحوا لي بصح لازم نطول شوية. فوالا كما راكم تشوفوا في هذا الشيما. دونك خرجنا من الدو تاع البوطواري ودرت البوان دو كونيكسيون، البوان كومون بليتو باردون. فوالا كما راكم تشوفوا. دروك نبداو نخرجو لي بورني هذوك اللي كريتوهم. دونك من البوان كومون، دونك سي لا سورتي دو بوطون اري، ونروح ل 13 تاع الكونتاكتور. دونك نروح للديتا الكونتاكتور تاعي عند 33 و 34. دونك ندخل في 33 كما راكم تشوفوا لو كا 1 ليتا كما راكم تشوفوا. دونك خرجت من البوطواري ورحت كي نشوفوا هاد البوان دو كونيكسيون ديريكتومون سي ان بوان دو كونيكسيون تاع لاخر. C'est la sortie de bouton arrêt. Donc c'est 2. Donc جبت واحد دخلت في الاخر، دخلت في 33 و 34 في 33 بليتو تاع. دونك سي لو مانتيان دو كونتاكتور. ودروك نزيد واحد اخر يدخل في البوطون مارش دو كا ام 1 كما راكم تشوفوا عنده 3 و 4. دونك سي ان كونتاكت اوفر اوروبون. فوالا دونك ندخلو نجيبوه بالبوطواري ندخلو في الطاولة ونخرجو في الكات. كي نخرج من الكات نروح ل 34 باش نكري ثاني البوان كومان تاع المانتيا. فوالا باش ما نروحش ديريكتومون للبوبيل باسكو لازم نفوتو في الكا ام 2. c'est-à-dire سي لو فيروياج تاعنا لازم نفوتو الكونتاكت اوكسيليار فيرمي اوروبو. فوالا كيما راكم تشوفوا رحت ديريكتومون ل 44 تاع كا ام 1 كيما راكم تشوفوا باش ناليمونتي هذا الكونتاكتور جوستومون. بصح لازم كي نخرج من هذا البوان كومان نروح فوالا نروح ل 31 كيما راكم تشوفوا. دونك درت لابارتي هذه دروك، لابارتي هذه كاع كي درتها. دونك 3 و 43 من بعد خرجت. دروك نخرج نروح دايما نولي ل 34 تاعي بليتو ل 44 تاعي، ونروح ل 31 تاع الكا ام 2 c'est-à-dire الدوزيام كونتاكتور ماشي الكونتاكتور كا ام اللي درت دروك فيه ال 44 ماشي اللي خرجت فيه. فوالا كيما راكم تشوفوا كيما موضح في هذه الصورة. فوالا دونك دروك ندخل في ال 31 تاع الكا ام 2 لو كا ام 2 كما راكم تشوفوا. دونك دو دوزيام سونس c'est-à-dire عنده لا رولاسيون هذا باش نكريو الفيروياج. الفيروياج صافي دير كي يكون يمشي كي تكون تمشي هاد لابارتي ما تمشيش لابارتي واحده اخرى كيما موضح في هذا الشيما. دونك درنا هاد لابارتي خرجنا من 44 والكات تاع بوطون مارش والكونتاكت دو مانتيان، دخلت في الكونتاكت كا ام 1 كا ام 2 بليتون في الكونتاكت اوكسيليار. دروك نخرج ومن بعد نولي لابوبين كا ام 1 كما راكم تشوفوا. دونك فوالا سي لو فيروياج كي يفتح هذا الكونتاكت ما تقدرش لابوبين كا ام 2 بليتو كا ام 1 تمشي دير مالغري تروح باش هكذا باش ما نكريوش لو كور سيركوي باسكو لا ديفيرونس دي فاز. فوالا كيما راكم تشوفوا.
la bobine, donc le A2. Le A2 de KAN 1. Le A1 de KAN 1. كما تشوفوا كيما موضح في هذه الصورة. فوالا دونك خرجنا من 32 ورحنا للبوبين دو KAN 1 توجور. دروك نبداو. دروك خلصنا السيركوي كوموند تاع le premier sens de rotation de notre moteur. Donc نبداو في le deuxième sens. Voilà, ولا نبداو في le deuxième contacteur تاعنا. Donc نروحو توجور لا سورتي اللي درناها قبيله في الدومينو، لا سورتي تاع البوطواري، نروح ندخل في التروا والكاب البوطون مارش تاع الكا ام 2. فوالا لو بوطواري واحد برك، والبوطون مارش يكون جوج، واحد السونس واحد اخر السونس واحد اخر. دونك عندنا دو سونس وعندنا دو كونتاكتور سي اوتوماتيك. فوالا دونك عندنا 3 4 هذا البوطون مارش كما راكم تشوفوا. دونك خرجت من البوطواري ودخلت في الدروة، نخرج من الكات تاعو تاع البوطو هذا وندخل في نروح باش نكري البوين كومون ثاني، نروح ديريكتومون ل 44 تاعي ومن بعد نزيد كما راكم تشوفوا هكا نورمالمون يبان. Voilà, donc le bouton marche du deuxième sens, ou la KAN2, comme راكم تشوفوا. Voilà. كما موضح في هذه الصورة هذا الشيما تاعنا. فوالا دونك خرجت من الآخر. دروك نروح ثاني وين نروح دروك في 44 تاع KAN 2 ونروح الكونتاكت اوكسيليير فيرمي au fond دو KAN 1. صافي دير نكريو ثاني الفيروياج لهذا الكونتاكتور. تدير كي يكون شاعل KAN 1 KAN 2 ما يقدرش يتمشى. تدير مالغري تضغط على البوطون مارش ما يقدرش. تدير الفيرويين درنا الفيروياج تاعو كما راكم تشوفوا. ندخل في KAN 1 كما راكم تشوفوا. قبيله دخلت في KAN 2 دروك دخلت في KAN 1 كما راكم تشوفوا. دروك نخرج ونروح لابوبين. دونك نخرج في الدوم كما راكم تشوفوا في هذا الشيما. فوالا دونك 44 رحت ديريكتومون طونتي تاع KAN 1 كما موضح في هذه الصورة. دروك نخرج توجور من الكونتاكت اوكسيليير فيرمي au fond نروح لابوبين تاعي. فوالا باش نكملو السيركوي كوموند تاع الدوزيام كونتاكتور ولا الدوزيام سونس. تدير KAN يحكمنا السونس باغ اكزومبل ا دروات، و KAN 2 يحكمنا السونس ا غوش باغ اكزومبل selon les phases اللي درت في الكونتاكتور تاعي. فوالا كيما راكم تشوفوا هذا رحت ديريكتومون لابوبين تاع KAN 2. فوالا دروك نوضح في هذه الصورة كما راكم تشوفوا. دونك بقات لي لا بارتي. دونك بقات لي لازم نجيب لافاز الاخر المنتيه تاعي كما راكم تشوفوا. نروح توجور لا سورطون تاع البوطواري كما راكم تشوفوا ونروح ديريكتومون لابوبين تاعي كما راكم تشوفوا في هذا الشيما. دونك لا سورطون تاع لابوبين وخلاص. فوالا نورمالمون واضحة شوية. نسمحوا لي برك باسكو راني نفيلمي وحدي ونخدم وحدي دونك سي ديفيسيل شوية. فوالا كما راكم تشوفوا. Voilà. C'est parce qu'il existe bien. Voilà. Donc on a terminé. Donc on dirait l'essai sans la fin. Voilà. Donc voilà. Premièrement, j'ai excité le KAN 2. Donc j'ai essayé
دونك فوالا كيما راكم تشوفوا شعلتها دروك نسيي نشعل كأم2 ما نقدرش حتى نضغط في البوطون هاي دروك نديرو ليسي هاذيك ديال لامب فوالا كيما راكم تشوفوا درت لا لامب للسونس ودرت لا لامب واحد اخرى للسونس واحد اخر دروك كيما راكم تشوفوا فوالا دونك كأم1 عندنا كأم2 دو بوطون ماشي لي ان بوطون هاي دروك نبدا في كأم2 كيما راكم تشوفوا شعلت دروك نسيي نشعل في الكونتاكتور واحد اخر كيما راكم تشوفوا راني نطلق في البوطون بوصوار بصح ما تحبش تشعل حتى فوالا كيما راكم تشوفوا حتى دروك نشعل تشعل وحدها دروك نسيي نشعل كأم2 ندير الكونتاكت واحد اخر ما يحبش يشعل كيما راكم تشوفوا راني نضغط في البوطون بوصوار بصح ما تحبش تشعل حتى الاخر نضغط في البوطون هذا باش تشعل واحد اخر هذا هو البرانسيب تاعو فوالا كيما راكم تشوفوا فوالا دونك نشعل واحد اخر فوالا دونك كيما راكم تشوفوا دونك سي ريوسي الشيما تاعنا المونتاج تاعنا. الى هذا وصلت الى نهاية هذه الحلقة ان شاء الله استفدتم. اذا لديكم اي سؤال انا في الخدمة. الى هذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.